امبارح يا guys ونحن قاعدين بامان الله انا و daddy وخلوده وكموته، واذا بيجي ل daddy اتصال كتير غريب ومفاجئ. بعد التليفون طلبوا من daddy انه يجي بحاله اضطراريه على الشغل ويتركنا لحالنا بنصاص الليالي، وللاسف daddy كان مضطر يروح على هذا الشغل الطارئ ويتركنا ننام لحالنا لاول مرة. بس يا guys ونحن نايمين بامان الله فجأة في شخص غريب بفوت لعنا على البيت. فإذا حابين تعرفوا مين هذا الشخص وشو عمل فينا وشو بده منا، تابعوا الفيديو للنهاية. daddy لك وين رايح بنصاص هالليالي؟ شوف قديش عتمة وظلام برا، خليك هون. بابا عندي شغل انا اليوم، عندي النار، بكره الصبح برجع. ايوه عرفت؟ الساعة 5 الصبح برجع. لل5 الصبح؟ إيه. ولي على قامتي يا daddy، كيف بدك تتركني انا ومامي وكوميت لحالنا؟ بحياتنا نحن ما نمنا لحالنا وبدونك. والله يا بابا ما بقدر لانه عندي شغل، عيطوا لي بالشغل وقالوا لي في حدا مرضان انا لازم غطي محله، عرفت؟ طيب ماشي. انت الزلمة تبع البيت هلا، okay؟ okay. انا ماني هون، انت هون، انت تدير بالك على مامي وعلى كوميت وعلى جولدي وعلى البيت، okay؟ okay تو daddy. ماشي؟ ماشي. انا بكره الساعة 5 الصبح انت بتكون نايم، انا بجي، ماشي؟ بإذن الله. يلا بدك شيء؟ بدي سلامتك. نلتقي. الله معك. وينك حبيبتي؟ شو daddy شو في؟ انا رايح، ديروا بالكم. ايه؟ يا ربي يا daddy، يعني كيف بدك تروح تتركنا بهالليالي؟ يلا فهم، يلا ان شاء الله بنمرق. يلا الله معك، الله معك، في امان الله. دير بالك على حالك كثير منيح يا daddy، رح اشتاق لك انا كثير كثير. بتعرف يا daddy اليوم اول يوم رح ننام انا وكوميت وخلودة بدونك من غير شر. كثير خايفين يعني كاني رايح هلا على شيء شغله، لانه ولا مرة نمنا بدونك. يلا كلياتهم 5 6 ساعات، بس 6 ساعات او 5 ساعات. يا الله والله رح نخاف كثير بدونك. يلا بس رح نحاول. ما في شيء، كله امان وكله مثل الليرة ان شاء الله. ماشي. خلص okay رح نخلي الاضوية شغالة بس ننام. طيب خلي الاضوية بس مشان ينام يعني لازم تطفي. طيب رح حاول. ماشي. دير بالك على حالك. يلا ديروا بالكم لا تطول. يلا يلا daddy الله معك. يلا لا تنسوا تقفلوا قبل ما تناموا. هذا مين بده يفوت علينا انت الثاني؟ ما بتعرفي شو بيصير. طيب خلص خلص مثل ما بدك رح نقفله. يلا يلا كوميت عم يبكي، يلا الله معك، مع السلامة. يا الله يا ماما اليوم رح يكون أول يوم بننام فيه لحالنا. يلا خلودة ما بيأثر، هلا بنحسب حالنا بمغامرة إنه أنا وياك وكموتة بدنا ننام لحالنا، ماشي؟ وأنت خلودة هلا بغياب daddy أنت الزلمة تبع البيت، أنت بتحمينا إذا صار شيء، بس ما حيصير شيء، يعني شو بده يصير صح؟ معك حق، شو بده يصير؟ يلا امشي هلا نطفي الأضوية مشان ما نصرف كهرباء ونفوت ننام، ماشي؟ ماشي. يلا اطفي الضوء هون لقلك نروح ننام. منيح هيك؟ ايوه كمان، برافو خلودة، هدول خليهم شغالين ونص. استنى رح اطفي ضوء الكردون انا. ايه؟ ايه ماما. دير بالك. طفي هذا ولا ما طفيه؟ رح طفيه. خلي ضوء المطبخ شغال، okay خلودة؟ ايه ماما هيك احسن. يلا تعال ننام، تعال. يلا امشي ننام. ماما اطفي ضوء غرفتي شي؟ اترك الضوء تبع غرفتك خلودة شغال، ما بيأثر. خليها شغال الضوء، okay؟ طيب ماما تركي شغال مثل ما بدك. يلا خلودة يلا نام امشي. يا الله شو متحمس. يلا خلودة يلا يلا نام يلا يلا. ليش حاسة هيك عم نعمل مغامرة؟ ايه لانه عن جد مغامرة. يلا يلا روح تسطح. ماما تسطحي جنبي. ايه خلودة لك بدي اتسطح جنبك وجنب كموتة. يلا بعد لي خلودة خد عليك. يا ربي يا ماما ليش حاسس حالي هيك خايف؟ يا خلودة جولدي اجى شكلها خايفة. لك انتي جولدي شو جابك لهون حتى انتي خايفة؟ تعي تعي لعنا، تعي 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 جولدي تعي نامي معنا، تعي. لا كموتة لا يا عمري. خلودة مين بده يحكي قصة قبل النوم، أنا ولا أنت؟ أنا ماما بحكي قصة، عندي قصة كتير حلوة. طيب خلودة معناها أنا وكموتة قاعدين وبدنا نسمع القصة اللي بدك تقولها. رح تعجبك كتير. طيب خلودة بس شو أول شيء القصة اللي بدك تقولها، بترعب ولا لا؟ يعني بترعب. يا هلا قامتي بترعب خلودة؟ لا تخليها بترعب كتير، الله يوفقك. مالك شايف أبوك مو هون هلا بنرتعب. والله ما بوعدك. طيب يلا ماشي قلنا شو هي القصة؟ بيوم من الأيام يا ماما كان في قرية مهجورة وكتير موحشة. يا ماما طيب خلودة. اي والله يا ماما، وأي حدا بيفوت على هاي القرية بالغلط بيتحول لإنسان مجنون. يا لطيف. طيب خلودة كمل لشو؟ وبعد ما يصيروا مجانين بيرموا حالهم بالنهر. عن جد؟ اي والله يا ماما، ويوم عن يوم عم تزيد شهرة هاي القرية وصارت العالم تخاف تقرب عليها. طيب شو صار بعدين خلودة؟ اللي صار بعدين انه في واحد شجاع كتير قرر يفوت على هاي القرية ويشوف شو القصة فيها. طيب اي والله هالإنسان البطل قرر يروح يودع رفقاته وأهله، بركي فاتوا ما عاد طلع، لأنه بتعرفي هاي القرية ماما مين ما بفوت عليها ما بقى بيطلع منها. فيعني هو عمل احتياطاته وودع أهله وضب أغراضه وراح. يا لطيف، شو كمان؟ كمل كمل. والله هالشخص البطل فات لجوا على القرية وبلش يبحث فيها ويشوف شو القصة، وإذا بلاقيلك فيها رجل شكله كتير غريب ومرعب، وبلش هذا الرجل بس شافه يلحقه، وهاد يركض البطل وهداك الغريب يلحقه. يا مامي. طيب وبعدين؟ بعدين يا ماما إجا هذا الشخص اللي شكله كتير برعب، إجا يهجم عليه لهذا البطل، بس البطل كان عامل حسابه وما عده، قام كمشه وربطه، وبعد ما ربطه خلاه يعترف بكل شيء. مو أتاري هذا الشخص يلي برعب كان يكمش هاي العالم يلي تفوت على القرية ويشربها دواء يخليها تصير مجنونة، وبعدين هو يلي زتهم بقلب النهر. وتوتة توتة خلصت الحتوتة يا ماما. حلوة؟ يا على قطاطك يا خلودة، يعني هلا نحن كيف بدنا ننام بعد هالقصة اللي بترعب؟ الله يهديك، يلا تعال نام، يلا يلا. ايه ماما حلوة كتير، لا تقلي لي على قطاطك. يلا قومي قومي نام، قومي تعال. يلا خلودة غطى غطى، يلا ناموا ناموا، الله يرضى عليكم ناموا، يقبشوني أنا الإخوات الحلوين. تصبحي على خير ماما، تصبحي على خير كموتة. تصبح على خير خلودة. الحمد لله نايمين، هلا باخذ راحتي بالسرقة. بما انه نايمين وما في زلمة بالبيت لآخذ راحتي. والله شكلي جوعان. اول شي خليني اروح اشوف شو طابخين. يا عيني جوعان والله، خليني اشوف شو طابخين، بركي باكل لي لقمة قبل ما اشوف شغلي. شو طابخين؟ شو طابخين؟ شو هاد؟ شو عاملين؟ شاكرية؟ ما بحب الشاكرية. شو هاد؟ شو هاي؟ شو هاي؟ هات لنا خلينا شي معلقة. يعرفوا طعم التمر كمان. والله كثير كثير طيبة. مين اصحاب البيت ما بعرفهم، بس شكلها بتسم. الموز أنا عندي مصاري، هي المصاري هلا بتصير بجيبتي. فوت شوف شو بدي اسرق هلا. اجى الشغل، ان شاء الله يطلع لي هيك شي كنوز. بسم الله، هي منين جايبين القطة؟ من وين جايبينها؟ عندك قطة كمان؟ يا حبيبي يا حبيبي، شو ها؟ منين بدي بلش هلا انا؟ يا ترى وين المصاري مخبينها؟ منين بدي بلش انا؟ خليني اروح اشوف شو الله بيسر معي. خليني بلش من هون، اكيد هون المصاري، اكيد. نايمين وغرقانين بالنوم. يلا منيح. وين نحط المصاري؟ عليهم شو ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ماما سمعتي هالصوت اللي سمعته؟ لك خلودة يا ماما ما في شي، شو عم تتوهم؟ خلص رجعنا. يمكن هي القطة، أنا رايح أشرب مي معناها. طيب روح اشرب مي وتعال يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله ما يكون في شي. انتي هون جولدي؟ انتي اللي طلعتي هذا الصوت؟ الله يهديكي والله رعبتيني. لروح اشرب مي احسن شي. شو هاد يا؟ شو هاد الضو؟ والله ما عنا هيك ضو بتذكر. شو جابه لهون هاد؟ معقول ضو daddy هاد؟ حطه هون ومالي شايفه؟ أبصر شو القصة. باب البرندة مفتوح، كيف هيك انفتح؟ والله بتذكر كان مسكر. يا ربي خليني سكره وانا عم اقول هالهوا البارد من وين جاي. هي سكرناه احسن شي ورح اقفله كمان. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. آخ أحسن شي ارجع نام. خليني اطفي هذا الضوء أول شي يلي ما بعرف شلون اجى لهون. شو هاد يا شو جابه لهون؟ الله أعلم. هاي طفيته، لروح ارجع نام أحسن شي. جولدي حاج تحرك شي، بدنا ننام. شو كل شوي بدك تفيقيني وترعبيني؟ شو هاد يا؟ شو خلو رجعت؟ يلا حط راسك ونام. ماشي ماما، تصبح على خير. طفالنا البيل. شو هالولد الغليظ هاد؟ شو هاد؟ خليني اروح اسرق اللي بيطلع بايدي واحمل حالي واروح، شكلهم هدول ما عندهم شيء. العمى منيح اللي ما شافني. شو هاد؟ بسم الله، شو هالصوت مرة تانية؟ أكيد هاي جولدي مثل العادة قاعدة عم بتحركش وتلعب. يا الله منها هالجولدي ما بتنام. أحسن شي قوم فوت على الحمام. بسم الله الرحمن الرحيم. جولدي هيك وقعتي لهاد؟ يعني بصير هيك؟ كل شوي بتوقعي أغراض وبتعملي هيك؟ كم مرة بدك تفيقيني من النوم يا جولدي؟ والله بدك قتلة. شو هاد يا؟ يا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم، هاد مو الضوء يلي لقيته على الطاولة برا وطفيته؟ لك شو جابه لهون؟ يا ربي معناها في حدا بالبيت، مو معقول. والله كان برا، أنا بإيدي طفيته. يا ربي بسم الله الرحمن الرحيم، أكيد أكيد في حدا بالبيت. هي مو جولدي. بسم الله، إن شاء الله كن عم بتوهم. بسم الله. حرامي ولي على قامتي. ماما وينك؟ ولا كلمة ولا كلمة، أنا الحرامي بدي أسرق لكم مصاريكم كلها. والله لأقول لماما. خلاص قل لي وين المصاري؟ وين المصاري؟ ما بعرف. بسرعة قول. ما بعرف. احكي. ما بعرف. لك وين المصاري؟ ما بعرف. شلون ما بتعرف؟ ما عندكم مصاري بالبيت؟ ما عندنا. ما عندكم؟ ما عندنا. أمك ما عندها ذهبات؟ ما عندها؟ لا شو عم يعمل هاد بخلودة؟ لازم روح لعند ام خلودة وخبرها انه في حرامي. لازم روح انقذ الموقف. يا ام خلودة قومي، لسه نايمة ومالك دريانة بشي. بسم الله، شو جولدي ليش قاعدة عم تنوي هيك؟ شو في؟ لك قومي، في حرامي عندكم بالبيت وهو خطف خلودة. شو عم تحكي خلودة؟ شو في حرامي؟ ليش خلودة مو هون؟ يا والله. لك لساتك قاعدة وعم بتفكري؟ روحي أنقذي ابنك خالد من الحرامي. ولي على قامتي، معقول جولدي عم تحكي عن جد؟ لقوم شوف. منيح يلي تنازلتي وقمتي بعدين. شو لازم أفراكي حتى تقومي؟ بسم الله. ولي على قامتي، حرامي حرامي. ولي على قامتي لدادي. الو daddy، في عنا حرامي بالبيت، مشان الله لحقنا بسرعة، تعال ليك اجا. شو عم تساوي؟ انت شو جابك لعنا؟ راسي. لك شو عم تعمل؟ طبيني هذا على ايدك، هذا التليفون. شو عم تعمل عنا بالبيت يا حرامي؟ خلصي. روح الله لا يسامحك، روح من عنا. خلصي، امشي قدامي. لك بعد عني يا ماما. امشي شو قدامي. عملت بابني خالد؟ شو عملت؟ قدامي. خلودة. شو عم تعمل؟ شو بدك؟ نحن ما عندنا شيء تسرقه. اعطينا المصاري. ما عندي شيء تسرقه. هدول شو؟ لا. هاتي لهون. هدول ذكرى من ماما. ما ماما؟ ماما بلا بابا. الله يوفقك، هدول ذكرى. راسي. قول وين الذهبات عنكم؟ الله يوفقك، ما عندي غيرهم من ذكرى من امي، هي الذكرى الوحيدة. الله يوفقك، تركنا بحالنا، روح من عنا. طيب خدن وروح، روح من عنا، روح. انت شو بدك منا؟ الله وكيلك نحن ما معنا شيء، نحن فقراء مساكين على باب الله، ما في شيء تسرقه. يا حرامي من وين اجيت؟ ما بدي اسمع ولا حس، فهمان؟ وين المصاري؟ ما بعرف وين المصاري، ما وين عنا المصاري؟ مصاري ما عنا. خلص خدن لهدول الاسوارتين، خدن وروح مسامح، بس حل عنا. لا والله ما حزرتي، انا بعرف قديش يمكن على قلبك هيك مصاري، رايح دور عليهم على رواق. يا عدو ربي. كله تضربي انت وياه. ابني ابني جيب لي ابني كوميت، لا تعمل له شيء، الله يوفقك. خلودة خلودة يا قلبي، انت منيح؟ سوالك شيء؟ يا عمري الحمد لله ما صار شيء، ان شاء الله ما يعمل شيء لاخوك كوميت. خلودة بتعرف انا دقيت لاخوك، ان شاء الله هلا باي لحظة بيجي. هذا ابني؟ ماما فقت انت كمان؟ قولي حرامي، شو جابك لعنا؟ شو كلكم بتحكوا بهالبيت؟ شو هالعيلة هي؟ يا عمري يا خلودة انت منيح؟ ماشي الحال، تعبان. تقيم هي الزقة من عند تمك. يلا يلا حيجي daddy، ما بقى الا يجي. daddy daddy، لك في حرامي بالبيت. شو صار؟ شو بكم؟ في حرامي جوا جوا، لحقوا لحقوا. هو جوا؟ ايه. زعما كأنه سمعان صوت، كأنه اجى ابوه. وليه خليني اهرب يا حبيبي. ولا حرامي وين رايح؟ ولا تعال هون. إيه. راح ابن الذين امنوا. daddy تعال فكنا، الله يوفقك، تعال فكنا. راح حرام مثل الصاروخ راكب. يا الله daddy، ليه ما بقى تعملها وتروح؟ ما عاد اعملها ابدا بحياتي. شوف شو صار فينا. شو ها؟ لسه اول يوم ما بتنام معنا هيك بيصير فينا. ليك شو بايديها؟ يا عمري سلامتك خلودة، تعال فكني انا سلامتك يا كمان. بابا. يلا هاتي فكني هاتي فكني. تعي. شكرا daddy. يلا انتم مناح؟ نحن مناح، لا بقى تعملها معنا، الله يوفقك. كوميت كوميت يا عمري، ان شاء الله ما يصير عمل شيء. كوميت كوميت منيح؟ كموتة ما في شيء عم يسبح. الحمد لله. اهلين كموتة. daddy لا بقى تتركنا وتروح امانة. كتير خفنا يا daddy. لا بقى تتركنا daddy، نحن بنحبك كثير، لا بقى تتركنا. لا خلص خلص خلص. يلا الحمد لله الحمد لله مرقت على الحمد خير. لله. الحمد لله.